بسم الله الرحمن الرحیم۔ अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपीडिया यूट्यूब चैनल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा फ़ातिरस-समावाति वल-अर्ज़ि आलिमल ग़ैबि वश-शहादा अंतर-रहमानुर-रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अअहदु इलैका फ़ी हाज़िहिल हयातिद-दुन्या وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير وإني لا أتكل إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين لولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير وإني لا أتكل إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين لولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم
اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم. اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأشهد أن محمدًا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي، فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير، وإني لا أتكل إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت الرحمن الرحيم. اللهم إني أعهد إليك في هذه الحياة الدنيا وأشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأشهد أن محمدًا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي، فإنك إن تكلني إلى نفسي تقربني إلى الشر وتباعدني من الخير، وإني لا أتكل إلا برحمتك فاجعل لي عندك عهدا توفيه إلى يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. لولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله.